الليلة بصوتك شغلة رح نغير الصورة المأخوذة عن الرياضيين ونضوي على مواهب بالغناء بينحسب لها 1000 حساب. أول شي شعراتك مثل نيمار، وحسن ما بيشبه زين الدين زيدان. شو رأيك حسن شرارة؟ نجمي ولا بعلي؟ بتحداك تجاوبي. علي علي بطل فلي، هيا طريا جراندايزر. صوتك شغلي السبت بعد الأخبار على الجديد والجديد FM.